تحبني؟ احبك؟ لك انت روحي من الدنيا. تدرين من يا وقت؟ من كنت هالقداتك كانت امك تسوي لك هاي الضفاير بالحوش، تتذكرين؟ ما تتذكرين؟ كانت تحكي عليك 24 ساعة لين وكحة وما تقعدين راحة، ومن ذاك الوقت انا احبك. اليوم ناوي الصلح بس عرضا جروحي يا روحي بسك بعد عافوك المطوعت بيسر بعد بوحي مستثقل من الهوى ما اعرف ايش بيه، ومو ذاك طبع الحلو اتعامل بنانيه. المفروض باول جرح نتراوس بلا سعر تنطيني طبع الحقد وانطيك حنيه.